هاي اللحمة الطريه، هاي اللحمة الطريه يا بابا، هاو الحم العلوش، هاو الصحيح، هاي لحمه العيساويه، اللحمة طرية يا ابو قلب. اخلط خذ بايك راهو فيها يا معلم يا مدام، اجري الهوني يا ودي، يا العلوش الصحيح. يا عالي والله كان مش هال200 بتاع الوحدة الاجتماعية اللي عطوها منا، والله الواحد يوحد غالي، الله يرحم والديه قيس سعيد. على الاقل الواحد باش ياخذ المراة الليست النهار كل كان بالليست غير 7 برمضان. انا عطينا مية للحانوت، وهذه هي مية باش ناخذوا بها. اش موسطي ترى عندك بدون زيت تاع 5 تريات باهي، هذا يقول ما فيهاش نقاش، الزيت ما معاش لعب. عندك 5 كيلو كسكسي، 5 كيلو مكرونه، 5 كيلو محمصه، نسيت الشوربة، الشوربة اهم حاجة في رمضان. وعندك هذا ترى خضرة، وهذا يقول لك حكاية فارغ. الحصيل هذه 100,000 تو كمل القضية وتفضل. الحمد لله كنا نحلموا بهم. ان شاء الله رمضان مبروك على الناس الكل ليك. يا العمل عليك يا رب. اللحمة اجا منا ذوق البنه، اجا يا خويا، اللحمة الطريه اجا منا. يا سي مختار، يا سي مختار، صباح الخير. ان شاء الله رمضانك مبروك يا خويا، كل عام وانت حي بخير. عايش خويا وينك انت لاباس؟ اشنو والله العظيم اقسم بالله من خرجت من الدار والمراة برا المختار، برا المختار، برا المختار، والله الا كيلو اللحم عطيته لي المرة اللي فاتت، ما قعدت نرحم لك على والديك. يا هذاك هو بالحلال. مرحبا بك. عايشك يا غالي. مرحبا بك. ها شوف الهبره، شوف اللهم صل على النبي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله والله ما شاء الله. ريت الحم العلوش. ما شاء الله اللهم صل على النبي. قديش الكيلو؟ 42. 42. مش كان 35؟ 35 وين عايش نقار خوي؟ شنو 35؟ يا ولدي راه كل شيء يغلي ولد عمي. والله ما قلت لي خير يا سي مختار، والله العظيم ما قلت لي خير. الواحد رمضان اش ناخذ من رمضان ندخلوه بالحوت مش مليح قالت المراة. الله غالب خويا كل شيء يغلي، والله العلفه غلت، الصدار يغلي، ما تصدق بالله علوش ما تكلم. يا سي مختار بالله شديت الغنية هذه، اقسم بالله من اللي كان اللحم يخدم 24، الصدار يغلي، العلفه غلت، يا اخي اختارت الناس قاعدة تعلف هي، انا قاعد نشوف الغلام الكل سارحه في الزبابيل، تاكل في الكواغط وفي زينة. بدلت على ليش تو؟ بدلت على ليش؟ يا ودي بالظبط على ليش برا مسا تسمع حس العلوش، والله العظيم ما عندكش فكرة نعلف فيهم في القرد. عربي هذا ولا سوري؟ شنو عربي؟ عربي هذاك. اي معناتها مش غربي معناها. لا لا مش غربي، عربي اللهم صل على النبي، الاصيل نتاعنا. شوف اللحمة. بصراحة كاين مش علوش. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا، شنو احوالك؟ طرف هبره، نحي يدك يا نقار خويا، خلينا مش ناخذ. بقديه اللحمة؟ 42 يا باهي. 42. تخافوا ربي، تعاليش 42؟ تمشوا حرام عليكم، ترانا زواوله، رانا مشينا في العبس، تو هكا معناها شاهي طرف الحم عندي عامين، نلم ونعاود جاي رمضان صحيح ما عرفتش نعملوا. الله يرحم والديك، والله الله يرحم والديك، هاي الرجال، هاي الرجال، راه مكلونا، راه مشيحون الريق بتاعنا، 42 هذا بتاع 42 بكل شحم، ماكش تخزر لها، هذا تقول مضروب بالضوء، هكا ليه عليك، ليه؟ ليه؟ كيفاش توكل فيه 42؟ في الفندق توكل فيه؟ نوكل فيه في القرد يا سيد، في القرد متكلف عليا بالغلي هذاك. خافوا ربي، خافوا ربي، مش تايقوا في عينكم انتم يا جماعة الجزاره، علاش مش حرام عليك؟ حتى الدولة ماهيش قاعدة تراقب، وانا ما قالوا مش هبطوا ل 30، ما هبطوا شيء. ماشي من الدولة سيدي، منا نحن المواطنين، لو كان جينا حاسين بالمسؤولية، حاجة غلات ما عادش نشرو منها جملة واحدة، علاش نشري منها اللحم؟ والله صحيح، والله في هذه عندك الحق. اقسم بالله هاي الرجال نتاع تونس، هاي الرجال كان الناس الكل تقاطع وحد ما يتلفت للحم تو يطيشوه، تو يخدم ب 20. عمري ما نشريه وحلفت ما عادش نشريه اللحم، وعامل حمله تو على الفيسبوك نقاطع في اللحم، وعندي برشا اصحابي مسانديني، حتى اسرتي مساندتني، انا حتى صغاري مربيهم، الحاجة تغلى ما عادش نشرو منها، الحاجة تغلى ما عادش نشريو منها. صحيح. هاي الذرية كيفاش الناس تربي في صغارها، وإن المراة نهار الكل هي تعيط علي صغارك صغارك صغارك، والله ولد عمي اقسم بالله الا ظاهر فيك انت مواطن صالح صالح صالح، حق بتاع رب. هاي الناس، هاي الناس مش عاجبك انت الحديث؟ مش عاجبني، تدور دور وترجعوا له اللحم هذاك. نرجعوا له؟ والله لا ناخذوه، والله ما نتلفتوا له اللحم بتاعه، هذا شوف ما لا نمشي ناخذ طرف الدجاج ليه؟ والله برا خوذ، برا شكون ردك؟ هي ناخذ الدجاج، تدبر علي انت؟ ولا طلعه هذه بالسيف ناخذ اللحم. يا سكينة في الجزار، في الجزار. ولا لعب. كيفاش؟ هذه اخر طلعه. لا اللحم غالي ما نشريش، وانا اللحم غالي، ما غالي غالي ب 40 دينار نشريه ب 40 دينار. اسمع اسمع اسمع، انا ماك تعرفني انا عندي مبدا وما نحيدش على المبدا نتاعي. هي اي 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 به به به، تو نشوف تو نشوف تو نحاول. به يرحم والديك والله هكا عجبتني، حتى مع المراة نحب والله، اقسم بالله والله يا ريتني عرفتك من بكري والله. تفضل يا بابا. حتى 200 جرام. شنو؟ المراة الشاهيه مش تاخذ اللحم؟ 200 جرام تاهو. مش تاخذ؟ 200 جرام 200 جرام 200 جرام؟ اعطيني 250 جرام. هاي شنو تو؟ شنو تو شبيك؟ مش ناخذ حتى انا، اعطيني 250 جرام هذا حق. اعطيني رطل. هاي شنو؟ رطل. احترم روحك. هاي رطل. هاي هات 750 جرام. ايش بدعت؟ 700 تحط 750 جرام، مد ذيك مد هبط. اسي زازار اعطيني كيلو. بلا حرام لا تري تعرف كيفاش؟ هاي 100000. هات بقى اللحم، طلع هات هات تمشي عاد اخرج، ما عندك اللحم، عندك الفلوس، هات هاو اللحم، ايش خذ عاد؟ يا اللحم عاد، هات 100000 اللحم عاد. ما حاجتيش ربي يعين. يا اللحم يا اللحم وانا يا اللحم هات اللحم يوانا يوانا يا اللحم يا اللحم يا اللحم يا اللحم وانا.